صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أيام قلائل وبإذن الله يحل علينا شهر كريم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أخبر الله بهذا الخبر الجميل وبهذا التميز العظيم لهذا الشهر الكريم بأن الله أنزل فيه القرآن، ثم بين أن نزول القرآن له هدف وله غرض. قال: هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. اللهم اجعلنا ممن أدرك رمضان وصامه وقامه وقام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. قولوا آمين. ثم إن هذا الشهر قد فرض صيامه على الناس أو على المسلمين أو على من يؤمن بالله سبحانه وتعالى ويدرك أن هذا ركن من أركان الإسلام. فحينما يصوم هذا الشهر يصومه ليتحقق له الغرض من الصيام. هل الغرض من الصيام الجوع والتعب والنصب؟ لا، وإن كان هذا له هدف عند الله سبحانه وتعالى، أن يتذكر الإنسان هؤلاء الفقراء والمساكين الذين لا يجدون لقمة العيش فيجدون نصبا وتعبا حتى يجدوا ما يسد به حاجتهم. لكن الغرض الأساس ذكره الله سبحانه وتعالى، قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم ليه؟ لعلكم تتقون. هذا هو الهدف وهذا هو الغرض من الصيام. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، هذه الصفات السيئة، قال: فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ليس الغرض من الصيام أن يدع طعامه وشرابه، إنما أن يدع قول الزور وأن يدع العمل به وأن يدع الجهل وأن يدع كل ما يسخط الله سبحانه وتعالى ويغضبه. فإذا حقق ذلك فقد نال حقيقة الصيام وهي التقوى. وأسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم من المتقين. في هذه الليلة وعنوان هذه الكلمة فضل المسارعة في الخيرات. والإنسان يجب أن يسارع في الخيرات في كل حين وفي كل وقت، ولكن في مواسم الطاعات يكون أحرى وأولى أن يسارع في الخيرات. من القصص الجميلة التي حدثت مع النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام حينما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم بين صحابته رضوان الله عليهم، فقال في الحديث المعروف، قال: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا يا رسول الله. قال: من تبع منكم اليوم جنازة؟ قال: أنا يا رسول الله. والرابعة قال إيش؟ من أصبح منكم صائما، من عاد منكم مريضا، من تصدق بصدقة؟ فقال يا أبو بكر: أنا. هذه الأربع الخصال العظيمة كلها عملها أبو بكر رضي الله عنه في يومه، وقبل أن يحل عليه صلاة الصبح. ولما جلس بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم بين أنه قام بتلك الأعمال كاملة. فوعده النبي صلى الله عليه وسلم ومن قام بمثل هذا بموعود عظيم وبفضل عظيم، أنه يدخل من أبواب الجنة 8. لأن هذا يعني لا يكتمل لإنسان، فين يروح واحد يدور له مريض في ذاك الوقت ويتصدق بصدقة ويصوم ذلك اليوم ويعني يتبع جنازة؟ لا تتحقق إلا لمن وفقه الله سبحانه وتعالى، وهي بالإمكان أن تتحقق، لكن ما يعني من يسعى لذلك يحققها الله، لأنه قال: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. لكن في الغالب أنها ما تتحقق بسهولة إلا بالبحث والتحري عن مثل هذه الأعمال الصالحة، وقس عليها كل الأعمال. بل في قصة عكاشة رضي الله عنه لما جلس بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يدخل من أمتي 70,000 الجنة بلا جزاء ولا حساب. يعني تخيل مباشرة يبعثون يدخلون ليس عندهم جزاء وحساب، مرحلة الجزاء والحساب ليست عندهم، إنما مباشرة يدخلون الجنة. صلى الله يجعلنا وإياكم منهم ويرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى من الجنة. فعكاشة رضي الله عنه لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم: من هم؟ قال في رواية: الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون، وفي روايات أخرى أقل من ذلك وأكثر.
بين النبي صلى الله عليه وسلم هذه الصفات فيهم ثم قال يدخل الجنة بلا جزاء ولا حساب. فبادر عكاشة، هذه هي المسارعة وهذه المسابقة، فقال يا رسول الله ادعو الله أن أكون منهم. قال أنت منهم. شوف الفضيلة، لأنه سابق وسارع إلى الخيرات، فوعده النبي صلى الله عليه وسلم بأنه منهم. فقام آخر يحاول يعني أن ينال هذه الفضيلة العظيمة ولا يلام على هذه البشارة العظيمة من النبي صلى الله عليه وسلم، فقال يا رسول الله سل الله أن نكون منهم. قال سبقك بها عكاشة. خلاص. والسابقون السابقون يصفهم الله سبحانه وتعالى ويمتدحهم ويقول أولئك المقربون. مقربون يا أخي، ما أعظمها. لو قيل لك أنك مقرب من الملك، مقرب من الأمير، مقرب من أحسن جيرانك، مقرب من التاجر الفلاني، مقرب من العالم الفلاني، مقرب من ذوي الهيئات وذوي المناصب وذوي القبول عند الناس، ما أعظمها حينما يقال والله أن فلان قريب من فلان أو حول فلان أو فلان يقربه منه في المجالس دائما وأبدا. فكيف إذا قال الله لك، ولي أسأل الله يجعلنا وإياكم منهم، قال والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. الله يجعلنا وإياكم ممن يقرب من الله سبحانه وتعالى وينال الفردوس الأعلى من الجنة. هذا هو يعني مديح الله سبحانه وتعالى وفضيلة الله سبحانه وتعالى لمن يسابق الخيرات. أيضا من بشارات المسابقة والمسارعة في الخيرات استجابة الدعاء. وزكريا إذا نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. شوف المميزات العظيمة، لأنه بذل جهد ودعا الله، ما اتكل ولا قال إن شاء الله يجيني خير، لا، بذل. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. جاهد وطلب ورفع يديه بين يدي الله سبحانه وتعالى، فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. ثم بين ليه، قال إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. يدعونا مرة وهم راغبين فيما عندنا، طامعين، عندهم الرجاء في ذلك المقام عالي ومرتفع، ورهبا عندهم خوف من سخطي وعذابي ومقتي، فهم في حالة الخوف وحالة الرجاء. ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ميزة للإنسان إذا كان هادئ وخاشع ومتقي ويخاف الله سبحانه وتعالى ويرجو الله سبحانه وتعالى. وكذلك يقول الله سبحانه وتعالى يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. بين الله أن من يسارع في الخيرات أنه من الصالحين وأنه من عباد الله المتقين. فهذا من أعظم المميزات لمن يسارع في الخيرات. أيضا أي إنسان يسارع في الخيرات يجد أن منزلته عند الله ليست كمنزلة الإنسان الذي يجر، كما بين النبي صلى الله عليه وسلم قال ومنهم من يقاد إلى الجنة بيش بالسلاسل. تلقى يقال له هيا صل، قال اصبر شوية، ما يبغى يمشي للصلاة، ولا قيل له هيا بادر، فيه مجال للصدقة في الجمعية الفلانية ولا في المكان الفلاني، شيء معروف وشيء بين وشيء واضح وفي وجه الحق، فتجده يقول إن شاء الله أني بحاول. تلقاه ما يتصدق إلا يمكن الشهر الثالث ولا الرابع، ولا يجي في آخر الركب فيتصدق في الأخير. هذا يقاد إلى الجنة إيش؟ بالسلاسل. لكن بعض الناس يروح يدور، فين أبغى أدور مجالات خير فتحت جديدة حتى أبادر فيها وأسارع فيها وأنفق فيها. وأيضا يعني ما يأتي عليه يوم الاثنين إلا وهو صائم يسارع ويسابق، ويوم الخميس يسابق ويقول ما أبغاها ترفع أعمالي إلا وأنا صائم، كما كان حال النبي صلى الله عليه وسلم. وتجد في الصلاة تجده من أهل الصف الأول، ما ينتظر يقال له قم أقامت الصلاة، لا، تجده يأتي، بل بعضهم يأتي قبل الأذان. كما سئل أحدهم قال نراك تسابق المؤذن فتأتي قبل الأذان، قال النداء إنما جعل لأهل الغفلة. هو يعتبر أن الأذان إنه ما جعل إلا للغافل، اللي مشغول في دكانه ولا في تجارته ولا مع أهله ولا مع أسرته ولا نائم ولا في حال من حالات الدنيا. فيقول النداء وضع للغافل، لكن أنا ما أبغى أكون من الغافلين، أبغى أجي قبل المؤذن. شفت كيف المسارعة في الخيرات والفطنة والنظر البعيد، يقول أبغى أجي قبل المؤذن عشان ما أكون من الغافلين. وهكذا وقس على هذه الأمثلة يعني شيء كثير، بل بعضكم يعرف من أقاربه وأهله وأسرته من يشار إليه من والله أن فلان بسم الله عليه إنه سباق إلى كل خير، فعلا ما يجد يتيم أو مسكين أو باب خير إلا ويلجه.
تجده يحافظ على صلاة الجنائز، تجده يصوم من الشهر أيام كثيرة، إما صام الأيام البيض فهو يصوم معها الاثنين ويصوم الخميس، تجده من أهل قيام الليل، تجده من أهل الأعمال الصالحة، تجده ما يخرج من المسجد إلا قد أقام السنة، وبعضهم حتى يكمل فيصلي الوتر، لأنه يكون كحال أبو بكر رضي الله عنه، لأنه أبو بكر كان يوتر بعد صلاة العشاء، وعمر رضي الله عنه كان يوتر آخر الليل. وسئل أبو بكر عن هذا فقال إني أخشى أن يفوتني الوتر بالنوم، لكن عمر بن الخطاب كان يؤخرها إلى آخر الليل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبو بكر أخذت بالعزيمة، وقال لعمر رضي الله عنه أخذت بالرخصة، الرخصة أن تصلى في آخر الليل. فتجده يعني إذا عرف من نفسه أنه يرقد ويخشى على نفسه أنه ما يقوم يصليها ويكمل الوتر قبل أن يخرج من المسجد. هذه هي الأعمال الصالحة التي يسابق الإنسان إليها ويسارع إليها. ختاما، لما نستشعر أيها الأحبة في الله أن الدنيا هي كالأرض الخصبة، كما أخبر بذلك إبراهيم عليه السلام لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم أو أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم ثم عرج به إلى السماء، فالتقى بإبراهيم عليه السلام فقال يا محمد أخبر أمتك أن الجنة قيعان. إيش معنى قيعان؟ معناها الأرض الخصبة التي تتشرب الماء وتنبت الكلأ والعشب، يعني أرض صالحة للزراعة. قال وأخبرهم أن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. الذكر لأن الذكر سهل على اللسان لكنه صعب على كثير من الناس، ينسى ويغفل، وبعضهم يشعر من نفسه لأن الشيطان يخذله فيشعر من نفسه أنه ما يقدر، مع أنه لو أشغل لسانه بذكر الله ولا يزال لسانه رطب بذكر الله تجده يوم القيامة يجد في ميزان حسناته أعمال عظيمة بسبب ذكره لله سبحانه وتعالى، لأن الله قال والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة. أول شيء المغفرة اللي نبغاها كلنا، لأن أصحاب ذنوب ومعاصي ومقصرين، لكن نرجو الله في المغفرة. قال أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما، بل إنهم يبعثون يوم القيامة يعني بحسنات كثيرة جدا لدرجة أنها تغفر ذنوبهم وتمحى خطاياهم، لأن يوم القيامة يوم حساب، ويصفون الناس طوابير يأخذون من حسنات هذا وهذا وهذا، لأن يعني الناس يتظالمون فيما بينهم. نسأل الله يجرنا وإياكم من الظلم وأن يجرنا وإياكم من أن نهتك في أعراض الناس. أسأل الله بفضله ومنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم ممن يسارع في الخيرات ويسابق في الخيرات، ويجعلنا من أولئك الذين رضي الله عنهم وجعلهم من المقربين عنده سبحانه وبحمده. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.